أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت أتحدث عن أحداث حرب اليمامة في سياق ذكر سوانح سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، وقد ورد بهذا الصدد أيضا. قال أبو سعيد الخدري: سمعت عباد بن بشر يقول: حين فرغنا من بزاخة رأيت الليلة كأن السماء فرجت ثم أطبقت علي، فهي إن شاء الله الشهادة. قال أبو سعيد: قلت: خيرا إن شاء الله، فكنت أنظر إليه يوم اليمامة وإنه ليصيح بالأنصار ويقول: أخلصونا، فأخلصوا 400 رجل، يقدمهم البراء بن مالك وأبو دجانة سماك بن خرشة وعباد بن بشر، حتى انتهوا إلى باب الحديقة. قال أبو سعيد: فرأيت بوجه عباد، يعني بعد قتله، ضربا كثيرا، وما عرفته إلا بعلامة كانت في جسده. وهناك ذكر أم عمارة رضي الله عنها، كانت صحابية ومن أشجع النساء في تاريخ الإسلام، اسمها نسيبة بنت كعب. شهدت غزوة أحد وقاتلت ببسالة عظيمة، وطالما كان المسلمون منتصرين كانت تملأ القرب بالماء وتسقي الناس، ولكنهم لما هزموا هرعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم تحميه من الكفار، وكلما اقتربوا منه صلى الله عليه وسلم تصدت لهم بالسهام والسيف. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عنها فيما بعد: كنت أراها تقاتل عن يميني ويساري في أحد. ولما خلص ابن قمئة إلى النبي صلى الله عليه وسلم تصدت له أم عمارة وأوقفته، فضربها بسيفه فأصيبت في كتفها بجرح عميق، ثم ضربته هي بالسيف ضربة لكن بدون جدوى، إذ كان في درع مضاعف. باختصار، هذه هي المكانة العالية لأم عمارة في التاريخ، وكانت تقول إن ابنها عبد الله هو الذي قتل مسيلمة الكذاب، وكانت ممن شهد ذلك اليوم وقطعت فيه يدها. ورد عن سبب مشاركة أم عمارة في هذه المعركة ما يلي: كان ابنها حبيب بن زيد بأرض عمان مع عمرو بن العاص رضي الله عنهما عندما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما بلغ ذلك عمرا أقبل من عمان، فاعترض له مسيلمة
فسبقه عمرو، وكان حبيب بن زيد وعبد الله بن وهب الأسلمي في الخلف، فأسرهما مسيلمة فقال لهما: أتشهدان أني رسول الله؟ فقال الأسلمي: نعم. فأمر به مسيلمة فحبس في حديد، حيث لم يصدق الأسلمي فيما قال، بل ظن أنه قالها لينجو بنفسه. وقال مسيلمة لحبيب: أتشهد أني رسول الله؟ فقال: لا أسمع. فقال: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. فأمر به فقطع قطعا كثيرة، وكلما قال له مسيلمة: أتشهد أني رسول الله؟ قال: لا أسمع. فإذا قال له: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. فلم يزل به حتى قطعه عضوا عضوا، فقطع يديه من المنكبين ورجليه من الوركين، ثم حرقه بالنار، وهو كل ذلك لا ينزع عن قوله، كما لا يرجع مسيلمة عن تصرفه، حتى استشهد في النار. وفي رواية أخرى أن حبيب ذهب برسالة إلى مسيلمة، فقطعه مسيلمة عضوا عضوا، فاستشهد وأحرقه بالنار. لما بلغ أم عمار استشهاد ابنها، حلفت بالخروج بنفسها لمواجهة مسيلمة، فإما تقتله أو تقتل وتستشهد في سبيل الله تعالى. ولما هيأ خالد بن الوليد جنده للمسير إلى اليمامة، جاءت أم عمار إلى أبي بكر الصديق رضي الله عنه، فاستأذنته في الخروج للقتال، فقال لها أبو بكر: ما مثلك يحال بينه وبين الخروج، فاخرجي على اسم الله. وقد خرج أحد أبنائها مع هذه الجنود. تقول أم عمارة: لما انتهينا إلى اليمامة وقع قتال شديد، وتداعت الأنصار واستنجدت، فخلص إليهم المسلمون، فلما انتهينا إلى الحديقة ازدحمنا على الباب، وكان العدو في ناحية في الحديقة حيث مسيلمة، فاقتحمناها فقاتلناهم ساعة، والله ما رأيت أبذل لمهج أنفسهم منهم، وجعلت أقصد عدو الله مسيلمة لأن أراه، وقد عاهدت الله لئن رأيته لن أتركه أو أقتل دونه. وجعلت الرجال تختلط والسيوف تتضارب وتتقارع، وكأن القوم قد خرصوا، فلا صوت إلا وقع السيوف، حتى بصرت بعدو الله فأشد عليه، ويعرض لي منهم رجل فيضرب يدي فيقطعها، فوالله ما عرجت عليها حتى أنتهي إلى الخبيث وهو صريع، وأجد ابني عبد الله هناك وقد قتله. وفي رواية قالت أم عمارة: وكان ابني يمسح سيفه بثوب، فقلت له: أقتلته؟ قال: نعم يا أمه. فسجدت لله شكرا، وقطع الله دابرهم. فلما انتهى القتال ورجعت إلى البيت، جاءني خالد بن الوليد بطبيب من العرب،
فداواني بالزيت المغلي، فكان والله أشد علي من قطع يدي. وكان خالد كثير التعهد بي، ويحسن لنا ويعرف لنا حقنا، ويحفظ فينا وصية نبينا صلى الله عليه وسلم. अल्लाह का दुश्मन मारा गया और मुसलमान सब के सब ही जख्मी थे। मैंने अपने दोनों भाइयों को इस हाल में जख्मी देखा कि उनमें जिंदगी की कोई रमक नहीं थी। लोग यमामा में وقال عباد: فقلت لأم عمار سائلا: يا جدتي، كثر جرح المسلمين يوم اليمامة؟ قالت: نعم يا بني، وقتل عدو الله، وإن المسلمين لجرحى كلهم، ولقد رأيت 2 من إخوتي ما بهما من حركة من شدة الجروح، ولقد أقام الناس باليمامة 15 ليلة وقد وضعت الحرب أوزارها. وما يصلي مع خالد بن الوليد من المهاجرين والأنصار إلا نفر يسير بسبب الجراح. وقالت أيضا: وإني أعلم أن طيئا قد أبلت يومئذ بلاء حسنا. لقد سمعت عدي بن حاتم يومئذ يصيح بهم: صبرا، فداكم أبي وأمي. وقد قاتل ابني زيد يومئذ بمنتهى الشجاعة. अल्लाह रसूल की मदद को आओ। और ये कहते हुए वो मुहक्कम बिन तुफैल तक पहुंच गए। मुहक्कम ने उन पर ज़रब लगाई। في رواية أن أم عمارة جرحت يوم اليمامة 11 جرحا بين ضربة بسيف أو طعنة برمح، وقطعت يدها سوى ذلك، فرؤي أبو بكر يأتيها يسأل عنها وهو يومئذ خليفة. وقاتل كعب بن عجرة يومئذ، وانهزم الناس الهزيمة الآخرة، وجاوزوا الرحال منهزمين. يا لأنصار الله ورسوله، حتى انتهى إلى محكم بن الطفيل، فضربه محكم فقطع شماله، فوالله ما عرج عليها كعب، وأنه ليضرب بيمينه، وإن شماله لتهراق الدماء، حتى انتهى إلى الحديقة فدخل. وأقبل حاجب بن زيد بن تميم الأشهلي يصيح بالأوس: يا للأشهال. فقال له ثابت بن هذال: نادي يا للأنصار، فإنه جماع لنا ولك. فنادى: يا للأنصار، يا للأنصار، حتى اشتملت عليه حنيفة فانفرجت، وتحته منهم 2 قد قتلهما وقتل، فخلفه في مقامه عمير بن هوس، فاشتملوا عليه حتى قتل. आप इस जख्म से कमज़ोर हो गए। आपने मान बिन अदी को कहते हुए सुना कि ए अंसार, दुश्मन पर हमले के लिए लौटो। अमर कहते हैं कि अबू अकील अपने लोगों की तरफ जाने के लिए उठे। मैंने पूछा وكان أبو عقيل الأزرقي حليف الأنصار بدري من أول من خرج يوم اليمامة، رمي بسهم فوقع بين منكبيه وفؤاده، فشطب في غير مقتل، فأخرج السهم ووهن من جرحه. سمع معن بن عدي يصيح: يا للأنصار، الله الله والكرة على عدوكم. قال أبو عمرو: ونهض أبو عقيل يريد قومه، فقلت: ما تريد يا أبا عقيل؟ ما فيك قتال؟ قال: قد نوه المنادي باسمي. فقلت: إنما يقول يا للأنصار، لا يعني الجرحى. قال: فأنا رجل من الأنصار، وأنا أجيب ولو جبنوا. قال ابن عمر: فتحزم أبو عقيل، فأخذ السيف بيده اليمنى مجردا، ثم جعل ينادي: يا للأنصار، كرة كيوم حنين. فاجتمعوا جميعا يقدمون المسلمين دريئة دون عدوهم، حتى أقحموا عدوهم الحديقة، فاختلطوا أي قاتلوا الأعداء بشدة، واختلفت السيوف بيننا وبينهم. فنظرت إلى أبي عقيل
وقد قطعت يده المجروحة من المنكب إلى مقتل، وقتل عدو الله مسيلمة، فوقعت إلى الأرض وبه 14 جرحا كلها قد خلصت. قال ابن عمر: فوقفت على أبي عقيل وهو صريع بآخر رمق، فقلت: يا أبا عقيل. فقال: لبيك بلسان ملتاث. ثم قال: لمن الدبرة؟ فقلت: أبشر، ورفعت صوتي: قد قتل عدو الله مسيلمة. فرفع إصبعه إلى السماء يحمد الله، ومات. فقال ابن عمر: فأخبرت أبي بعد أن قدمت بخبره كله، فقال: رحمه الله، ما زال يسأل الشهادة ويطلبها، وإن كان ما علمت لمن خيار أصحاب نبينا وقديم إسلامهم. मजाक कहते हैं कि जब वो हज़रत अबू बकर के पास जंग यमामा के ख़त्म होने के बाद वफ़द में आए। كان مجاعة بن مرارة أحد رؤساء بني حنيفة، ذكر يوما مع بن عدي، وكان نازلا به ليالي قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، مع خلة كانت بينهما قبل ذلك قديمة. فلما قدم في وفد اليمامة على أبي بكر، توجه أبو بكر رضي الله عنه يوما إلى قبور الشهداء زائرا لهم في نفر من أصحابه يمشون. قال: فخرجت معهم حتى أتوا قبور الشهداء 70، فقلت: يا خليفة رسول الله، لم أرى قوما قط أصبر لوقع السيوف ولا أصدق كرة منهم، لقد رأيت رجلا منهم رحمهم الله وكانت بيني وبينه خلة. فقال أبو بكر رضي الله عنه: معن بن عدي؟ قلت: نعم، وكان عارفا بما كان بيني وبينه. فقال: رحمه الله، ذكرت رجلا صالحا، حديثك. قلت: يا خليفة رسول الله، فأنظر إليه وأنا موثق في الحديد في فسطاط بن الوليد، وانهزم المسلمون، انهزمت بهم الضاحية انهزامة ظننت أنهم لا يجتبرون لها، وساءني ذلك. قال أبو بكر: الله لساءك ذلك، لأنه كان ارتد لذلك كان محبوسا. قلت: الله لساءني. قال أبو بكر: الحمد لله على ذلك. قال: فأنظر إلى معن بن عدي قد كر معلما في رأسه بعصابة حمراء، واضعا سيفه على عاتقه، وإنه ليقطر دما، ينادي: يا للأنصار كرة صادقة. قال: فكرت الأنصار عليه، فكانت الوقعة التي ثبتوا عليها حتى انتحوا وأباحوا عدوهم. فلقد رأيتني وأنا أطوف مع خالد بن الوليد أعرفه قتل بني حنيفة، وإني لأنظر إلى الأنصار وهم صرعى. فبكى أبو بكر رضي الله عنه حتى بل لحيته. وعن أبي سعيد الخدري قال: دخلت الحديقة حين جاء وقت الظهر واستحر القتال، فأمر خالد بن الوليد المؤذن، فأذن على جدار الحديقة بالظهر، والقوم يضطربون على القتل حتى انقطعت الحرب بعد العصر، فصلى بنا خالد الظهر والعصر، ثم بعث السقاة يطوفون على القتلى، فطفت معهم، فمررت بأبي عقيل الأنصاري البدري وبه 15 جرحا، فاستسقاني فسقيته، فخرج الماء من جراحاته كلها ومات رحمه الله. ومررت ببشر بن عبد الله وهو قاعد في حشوته، فاستسقاني فسقيته فمات.
وعن محمود بن لبيد قال: لما قتل خالد بن الوليد من أهل اليمامة من قتل، كانت لهم في المسلمين أيضا مقتلة عظيمة، حتى أبيح أكثر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان في من بقي من المسلمين جراحات كثيرة. حين أخبر خالد بقتل مسيلمة، خرج بمجاعة يرسف في الحديد ليدله على مسيلمة، فجعل يكشف له القتل دون أن يجده، ثم دخل الحديقة فإذا رويجل أصيفر أخينس، فقال مجاعة: هذا صاحبكم قد فرغتم منه. وقال خالد: هذا الذي فعل بكم ما فعل. وبما أن مجاعة الأسير كان من زعماء بني حنيفة، وكان يريد أن ينقذ قومه لأن كثيرا من رجال قومه قد قتلوا، فاحتال لإنقاذ من كان في الحصون، فعقد مخادعا معاهدة الصلح مع خالد بن الوليد. فقال مجاعة لخالد: ما جاءك لمحاربتك إلا سرحان الناس، وإن الحصون مملوة من المحاربين. فقال خالد: ويحك، ماذا تقول؟ قال مجاعة: والله ما أقوله صحيح، فهلم إلى الصلح أعلى ما ورائي. لقد خدع بهذا القول، كما سيتضح ذلك لاحقا. كان خالد قد رأى خسارة أرواح المسلمين في هذه المعركة المخيفة، لذلك رأى أنه ما دام قد قتل رئيس بني حنيفة وزعيم المتمردين مع أصحابه، فينبغي أن تصان دماء المسلمين من المزيد من الخسارة. فأبدى خالد رضاه للتصالح. أخذ مجاعة ضمان الصلح من خالد وقال: أنطلق إليهم فأشاورهم. فانطلق إليهم وهو يعرف أنه ليس في الحصون إلا النساء والصبيان ومشيخة فانية ورجال ضعفاء، فألبسهم الحديد، وأمر النساء أن ينشرن شعورهن ويشرفن على الحصون حتى يرجع إليهم. فرجع إلى خالد فقال: قد أبوا أن يجيزوا ما صنعت. فرأى خالد الحصون مملوة، لأنه ألبس النساء الحديد وأجلسهن هناك، وقد أنهكت المسلمين الحرب وطال اللقاء، وأحبوا أن يرجعوا على الظفر ولم يدروا ما هو كائن، فصالحه على شروط مرنة نسبيا، أي على الذهب والفضة والسلاح ونصف السبي، وقيل ربعه. فلما فتحت الحصون لم يكن فيها إلا النساء والصبيان والضعفاء. فقال خالد لمجاعة: ويحك خدعتني. فقال: هم قومي، وكان علي إنقاذهم، ولم أستطع إلا ما صنعت. ووصل كتاب أبي بكر إلى خالد أن يقتل كل محتلم، وكان قد صالحهم، فوفى لهم ولم يغدر، لأنه كان قد أعطاهم أمانا. فكتب خالد بن الوليد إلى أبي بكر خطابا ذكر فيه حالة المسلمين وأسباب تصالحه. سر أبو بكر بقراءته واطمأن. ولما فرغ خالد من الصلح أمر بالحصون فألزمها الرجال، وحلف مجاعة بالله لا يغيب عنه شيئا مما صالحه عليه، ولا يعلم أحدا غيبة إلا رفعه إلى خالد. ثم فتحت الحصون، فأخرج سلاحا كثيرا، فجمعه خالد على حدة، وأخرج ما وجد فيها من دنانير ودراهم،
فجمعه على حدة وجمع كراعهم، ثم أخرج السبي فقسمه قسمين، ثم أقرع على القسمين ووزن الذهب والفضة، فعزل الخمس وقسم على الناس 4 الأخماس، وأسهم للفرس سهمين ولصاحبه سهما، وعزل الخمس من ذلك كله حتى قدم به على أبي بكر الصديق. وحشر بنو حنيفة للبيعة والبراءة مما كانوا عليه من نبوة مسيلمة، وجيء بهم إلى خالد في عسكره، فبايعوا وأعلنوا براءتهم من الردة ورجوعهم إلى الإسلام. وبعث خالد بوفد منهم إلى أبي بكر بالمدينة، فلما قدموا عليه قال لهم: ما هذا الذي استذل منكم مسيلمة ما استذل؟ قالوا: يا خليفة رسول الله، قد كان الذي بلغك مما أصابنا، وقد كان امرأ لم يبارك الله له ولا لعشيرته فيه. هناك رؤيا لأبي بكر الصديق. كان أبو بكر حين وجه خالدا إلى اليمامة رأى في النوم كأنه أتي بتمر من تمر هجر، فأكل منها تمرة واحدة وجدها نواة على خلقة التمرة، فلاكها ساعة ثم رمى بها فتأولها، فقال: ليلقين خالد من أهل اليمامة شدة، وليفتحن الله على يديه إن شاء الله. فكان أبو بكر يستروح الخبر من اليمامة بقدر ما يجيء رسول خالد. فرجع أبو بكر يوما بالعشي إلى ظهر الحرة يريد أن يبلغ صرارا، موضع على بعد 3 أميال من المدينة، ومعه عمر بن الخطاب وسعيد بن زيد وطلحة بن عبيد الله ونفر من المهاجرين والأنصار. فلقي أبا خيثمة النجاري وقد أرسله خالد، فلما رآه أبو بكر قال له: ما وراءك يا أبا خيثمة؟ قال: خير يا خليفة رسول الله، قد فتح الله علينا اليمامة. يقول الراوي: إن أبا بكر سجد. قال أبو خيثمة: وهذا كتاب خالد إليك. فحمد الله أبو بكر وأصحابه، ثم قال: أخبرني عن الوقعة، كيف كانت؟ فجعل أبو خيثمة يخبره كيف صنع خالد، وكيف صف أصحابه، وكيف انهزم المسلمون، ومن منهم قد استشهد. وجعل أبو بكر يسترجع ويترحم عليهم. وجعل أبو خيثمة يقول: يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أتينا من قبل الأعراب، انهزموا بنا وعودونا ما لم نكن نحسن، حتى أظفرنا الله بعد. ثم قال أبو بكر: كرهت رؤيا رأيتها كراهية شديدة، ووقع في نفسي أن خالدا سيلقى منهم شدة، وليت خالدا لم يصالحهم وحملهم على السيف. فما بعد هؤلاء المقتولين يستبقى أهل اليمامة، ولن يزالوا من كذابهم مسيلمة في بلية إلى يوم القيامة، إلا أن يعصمهم الله. ثم قدم بعد ذلك وفد اليمامة مع خالد على أبي بكر. أما عدد المقتولين من المرتدين في هذه المعركة
فيقال أنه قتل 10,000 مرتد تقريبا. وورد في رواية أنهم كانوا 21,000، بينما استشهد قرابة 500 أو 600 مسلم. وفي بعض الروايات ورد عدد الشهداء من المسلمين 700 و1200 و1700 أيضا. وفي رواية أنه قد قتل في هذه الحرب أكثر من 700 حافظ للقرآن الكريم، فكان من بين الشهداء عدد كبير من أكابر الصحابة وحفاظ القرآن، وكان لهم مكانة عظيمة جدا في المسلمين، فكانت شهادتهم كارثة كبيرة، إلا أن شهادة هؤلاء الحفاظ تسببت لاحقا في جمع القرآن. وأسماء بعض الصحابة المشهورين من هؤلاء الشهداء: سيدنا زيد بن الخطاب، وسيدنا أبو حذيفة بن ربيعة، وسيدنا سالم مولى أبي حذيفة، وسيدنا خالد بن أسيد، وسيدنا حكم بن سعيد، وسيدنا طفيل بن عمرو الدوسي، وسيدنا سائب بن العوام أخو سيدنا الزبير بن العوام، وسيدنا عبد الله بن الحارث بن قيس، وسيدنا عباد بن الحارث، وسيدنا عباد بن بشر، وسيدنا مالك بن أوس، وسيدنا سراق بن كعب، وسيدنا معن بن عدي خطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسيدنا ثابت بن قيس بن شماس، وسيدنا أبو دجانة، وسيدنا عبد الله الابن المؤمن الصادق لعبد الله بن أبي بن سلول رئيس المنافقين، وسيدنا يزيد بن ثابت الخزرجي رضي الله عنهم. وقد وقعت معركة اليمامة عند بعض المؤرخين في ربيع الأول من السنة 12 من الهجرة، وعند البعض كانت في أواخر السنة 11، ويمكن التوفيق بينهما، أنها بدأت في 11 وانتهت في 12. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: كان جميع المدعين الذين قاتلهم الصحابة متمردين على الحكومة الإسلامية، وأعلنوا الحرب ضدها. أما مسيلمة فكان بنفسه قد كتب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في حياته أنه قد أمر بأن نصف بلاد العرب له والنصف الآخر لقريش، وكان قد طرد بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم حاكم الحجر واليمامة منها سيدنا ثمامة بن أثال، وتولى بنفسه الحكم على تلك المنطقة وهاجم المسلمين. وكذلك اعتقل 2 من الصحابة، وهما سيدنا حبيب بن زيد وسيدنا عبد الله بن وهب، وأراد أن يستصدر منهما الإيمان بنبوته قسرا، فقبل طلبه عبد الله بن وهب خوفا. أما حبيب بن زيد فأبى أن يستجيب له، فقطع مسيلمة أعضاءه واحدا بعد آخر ثم أشعل فيه النار. وكذلك اعتقل بعض المسؤولين الذين كانوا قد أعينوا في اليمن من قبل النبي صلى الله عليه وسلم، وعذب البعض تعذيبا شديدا. وكذلك قد كتب الطبري أن الأسود العنسي أيضا رفع علم التمرد، وأزعج الولاة الذين كان عينهم النبي صلى الله عليه وسلم، وأمر بسلب الزكاة منهم. ثم هاجم حاكم صنعاء شهر بن باذان الذي كان قد عينه النبي صلى الله عليه وسلم، وقتل كثيرا من المسلمين، ونهبهم وقتل الحاكم، وتزوج بعد قتله أرملته المسلمة قسرا. وتمرد بنو النجران أيضا وانضموا إلى الأسود العنسي، وطردوا صحابيين من المنطقة هما عمرو بن حزم وخالد بن سعيد.
करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की इशाअत के मुद्दई थे, बल्कि सहाबा ने उनसे يتضح من هذه الأحداث أن المتنبئين لم يقاتلوا لأنهم ادعوا النبوة من أمة النبي صلى الله عليه وسلم وأنهم كانوا يدعون نشر دينه. كلا، بل قد حاربهم الصحابة على أنهم كانوا ينسخون الشريعة الإسلامية وينفذون قانونهم، وكانوا يدعون أنهم هم حكام تلك المنطقة، وليس ذلك فحسب، بل قد قتلوا الصحابة وهاجموا البلاد الإسلامية وتمردوا على الحكومة المستقرة وأعلنوا تحررهم. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: عندما توفي النبي صلى الله عليه وسلم ارتدت الأعراب وساءت الأحوال. وقد ذكرت السيدة عائشة الصديقة رضي الله عنها أنه عندما توفي النبي صلى الله عليه وسلم خرج متنبئون كذابون، وترك البعض الصلاة وتغيرت الأحوال تماما. وفي هذه المصيبة العظمى انتخب أبي خليفة للرسول، وقد صبت عليه هموم لو صبت على الجبال لنسفتها. فالتحلي بالهمة والشجاعة عند وقوع جبال المصائب ليس من عمل الإنسان العادي، بل إن هذه الاستقامة تتطلب الصدق، وأظهرها الصديق حصرا، فما كان لأحد أن يصمد أمام هذه الفتنة. كان الصحابة كلهم موجودين عندها، ولم يقل أحدهم أن الخلافة حقي. كانوا يرون أن النار قد اندلعت ولا أحد يستطيع القفز فيها. وفي ذلك الوقت الحرج مد عمر يده وبايع أبا بكر، ثم بايع الجميع واحد بعد آخر. إن صدق الصديق هو الذي مكنه من القضاء على الفتنة وإجهاز أولئك المؤذين. كان مع مسيلمة 100,000 رجل، وكان يعلم الإباحية، والإباحية هو اعتبار أمر ما مباحا وجائزا وحلالا في الشريعة. وكان الناس يدخلون في مذهبه برؤية هذه التعاليم الإباحية، فكان قد أجاز الأمور المحرمة الكثيرة وقد سبق بيانه. ولكن الله تعالى أثبت أنه مع الصديق وسهل عليه الصعاب كلها. يقول أيضا سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: إن وقت خلافته كان وقت الخوف والمصائب كما لا يخفى على أهل التحقيق. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما توفي نزلت المصائب على الإسلام والمسلمين، وارتد كثير من المنافقين، وتطاولت ألسنة المرتدين، وادعى النبوة نفر من المفترين، واجتمع عليهم كثير من أهل البادية، حتى لحق بمسيلمة قريب من 100,000 من الجهلة الفجرة. وهاجت الفتن وكثرت المحن، وأحاطت البلايا قريبا وبعيدا، وزلزل المؤمنون زلزالا شديدا. هنالك ابتليت كل نفس من الناس، وظهرت حالات مخوفة مدهشة الحواس، وكان المؤمنون مضطرين كأن جمرا أضرمت في قلوبهم أو ذبحوا بالسكين. وكانوا يبكون تارة من فراق خير البرية، وأخرى من فتن ظهرت كالنيران المحرقة، ولم يكن أثرا من أمن، وغلبت المفتتنون كخضراء دمن، فزاد المؤمنون خوفا وفزعا، وملئت القلوب دهشا وجزعا. ففي ذلك الأوان جعل أبو بكر حاكم الزمان وخليفة خاتم النبيين، فغلب عليه هم وغم من أطوار رآها،
ومن آثار شاهدها في المنافقين والكافرين والمرتدين. وكان يبكي كمرابيع الربيع، وتجري عبراته كالينابيع، ويسأل الله خير الإسلام والمسلمين. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: لما جعل أبي خليفة وفوض الله إليه الإمارة، فرأى بمجرد الاستخلاف تموج الفتن من كل الأطراف، ومور المتنبئين الكاذبين، وبغاوة المرتدين المنافقين، فصبت عليه مصائب لو صبت على الجبال لانهدت وسقطت وانكسرت في الحال، ولكنه أعطي صبرا كالمرسلين، حتى جاء نصر الله، وقتل المتنبئون، وأهلك المرتدون، وأزيل الفتن، ودفع المحن، وقضي الأمر، واستقام أمر الخلافة، ونجى الله المؤمنين من الآفة، وبدل من بعد خوفهم أمنا، ومكن لهم دينهم، وأقام على الحق زمنا، وسود وجوه المفسدين، وأنجز وعده، ونصر عبده الصديق، وأباد التواغيت والغرانيق، وألقى الرعب في قلوب الكفار، فانهزموا ورجعوا وتابوا، وكان هذا وعد من الله القهار، وهو أصدق الصادقين. فانظر كيف تم وعد الخلافة مع جميع لوازمه وإماراته في الصديق. وقد ورد أيضا عن خالد أنه كان قد فرغ من مهمة اليمامة، وكان ما زال هنالك، فكتب إليه أبو بكر رضي الله عنه أن ينطلق إلى العراق. وفي رواية أن العلاء بن الحضرمي طلب المعونة من أبي بكر، فكتب إلى خالد وأمره أن يذهب من اليمامة إلى خالد بسرعة وينصره، ففعل. قتل حطم وحاصر خط. خط هي حارة لعبد القيس في البحرين تكثر فيها التمور. بعدها أمره سيدنا أبو بكر للذهاب إلى العراق، فسافر من البحرين إلى هناك. تنشأ بعض الأسئلة عن زواج خالد ببنت مجاعة بن مرارة، وقد ورد بهذا الشأن في كتب التاريخ والسير أنه بعد نهاية حرب اليمامة وإبرام الصلح مع من تبقى من قبيلة أبي حنيفة، قام خالد بزواج آخر. يقول المؤرخون أنه لما بلغ أبا بكر زواج خالد سخط عليه، ولكن لما وضح خالد الموضوع في رسالة مفصلة إلى أبي بكر زال سخطه. وبيان ذلك أن خالدا طلب من المجاعة بعد عقد الصلح أن يزوج ابنته منه. كان مجاعة مطلعا على واقعة ليلى أم تميم زوجة نويرة، وكذلك كان يعرف عن سخط أبي بكر على خالد بسبب زواجه، فقال له: مهلا، إنك قاطع ظهري، ولن تسلم عتاب أبي بكر. ولكن خالد قال له: زوجني ابنتك يا رجل، ففعل. كان أبو بكر يترقب أخبارا من اليمامة، فكان ينتظر رسولا من خالد. وكان ذات مساء مع جماعة من الأنصار والمهاجرين في مكان، فلقي أبا خيثمة رسول خالد رضي الله عنهما، فلما رآه أبو بكر سأله: ما الخبر وراءك؟ قال: يا خليفة رسول الله، الخبر كله خير، وقد رزقنا الله فتحا على اليمامة،
وها هو كتاب خالد. سجد أبو بكر شكرا فورا وقال: أخبرني عن كيفية المعركة. وقد سبقت بهذا الشأن رواية من قبل. على أي حال، ذكر أبو خيثمة كيفية المعركة وما فعله خالد وكيف سوى الصفوف ومن استشهد من الصحابة وكيف اضطررنا للتقهقر مرة أمام العدو وقد عودنا على ما لم نعرفه من قبل. لقد سبق ذكر زواج خالد أيضا، وبهذا الشأن كتب أبو بكر إليه: يا خالد ابن أم خالد، إنك لفارغ تنكح النساء وتعرس بهن، وببابك دماء 1200 من المسلمين لم تجف بعد، ثم خدعك مجاع عن رأيك فصالحك على قومه وقد أمكن الله منهم. إذن هذا كان عتاب خليفة الرسول أبي بكر نزل على خالد بسبب صلحه مع مجاعة والزواج من ابنته. فكتب خالد دفاعا عنه: أما بعد، فلعمري ما تزوجت النساء حتى تم لي السرور وقرت بي الدار، وما تزوجت إلا إلى أمري. لو أعلمت إليه من المدينة خاطبا لم أبلي. دع أني استشرت خطبتي إليه من تحت قدمي، فإن كنت كرهت لي ذلك لدين أو دنيا أعتبتك. وأما حسن عزائي على قتل المسلمين، فوالله لو كان الحزن يبقي حيا أو يرد ميتا لأبقى حزني الحي ورد الميت. ولقد أقحمت في طلب الشهادة حتى يئست من الحياة وأيقنت بالموت. وأما خدعة مجاعة إياي عن رأيي، فإني لم أخطئ رأيي يومي ولم يكن علم بالغيب، وقد صنع الله للمسلمين خيرا وأورثهم الأرض وجعل لهم عاقبة المتقين. فلما وصل كتاب خالد إلى أبي بكر رضي الله عنه زال غضبه، وقد طلبت له العذر جماعة من قريش أيضا، وسوف يستمر الحديث حول هذا الموضوع بإذن الله، إلا أن قصة المرتدين قد انتهت. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.